السلام عليكم مربيات ومربو التعليم الأولي، متتبعين ومتتبعات قناة عالم إبداعات أم زينب. اليوم شاركت معكم عمل ثاني ضمن سلسلة المسيرة الخضراء. البارح شاركت معكم الفكرة ديال تاج المسيرة الخضراء، واليوم غادي نشارك معكم إن شاء الله أسهل عمل يدوي للمسيرة الخضراء هو وسام. أنا déjà شاركته في القناة الأولى، ولكن خفت في أي لحظة يمشي، لهذا عاود شاركته في القناة هذه. نتمنى تعجبكم الطريقة، مهم هي راه مشروحة بأدق التفاصيل. تبعوا معايا الفيديو. كما تيبان لكم في الفيديو راني خديت واحد الورق الفوم كنقسمو على 3 ديال المرات. شوفوا نتوما الورقة واش كبيرة ولا صغيرة، المهم انا عندي هذه بحال جاتني فيها دايرة فيها 7، ما جاتنيش، درت فيها 6.5، يعني 6.5 سنتيم. طراسيتها باش تجيني سهلة وقطعتها، وغادي نقطع 2 اشرطه خضرين باش غادي نلصقهم في الجنب، وغادي نقطع سميتو 3 النجمات، يعني سهلة. والسينتا غادي نعبروها على سميتو القد اللي بغينا اللي غادي نلصقو فيها. وملي لصقت السينتا عاود لصقت على اوراق فوم باش ما تحيدش، حيت بعض المرات كتلصقي الحاجة وكتحل من بعد بحال كتبرد ديك اللصقه ولا شنو، على حسب النوعية تاع اللصقه وعلى حسب الناس اللي لابسين ولا اللي لابس هذاك العمل اليدوي واش غادي يحافظ عليه ولا لا. لهذا درت هاد الفكرة هادي، ربما تحافظ عليه. بالمناسبة بان هاد الوسام هذا يقدروا يلبسوه الاطفال، يعني من غادي يلبسوا لباس ديال المسيرة الخضراء، سواء انا تنطلب لهم من الاحسن الاحمر او الاخضر يلبسوا، ولكن الا كانت عندهم اللبسه ديال البوليس كما تنقولوا يعني الشرطي يلبسوها، غتجيهم زوينة وغتجي زوينة الصورة بهاد الوسام، غتجيهم خطيرة ان شاء الله. مهم نتمنى يعجبكم العمل، وانا تنحكي لكم ولا تنعاود لكم على التجربة ديالي الخاصة، وخصوصا في الاعوام الماضية. يعني مثلا هاد الوسام ماشي كنديروا لكل واحد فيهم، لا، كنقدر ندير شي 5 كيبداو يتصوروا بهم الوليدات، لان ما يمكنش، حيت على حسب كيف ما قلت لكم البارح الاوراق الفوم، يعني الاوراق اللي عندي يمكن لكم ديرهم باوراق عادية، ولكن دغيا غادي يخسروا. اوراق الفوم لا تيبقاو، انا باقي عندي ديال الاعوام اللي فايته غادي نخدموا بهم هذا العام ان شاء الله. لهذا انا عطيت فكرة للمربيات والمربو باش الا كانوا باغيين يديروا هاد الفكرة، يعني مثلا هاد العمل باش يخدموا به مع الوليدات كاملين، ولكن التوزيعات الاخرى اللي غتكون بسيطة واللي غتكون زعما يقدهم الاوراق اللي عندهم، انهم يديروا لكل طفل الحاجة ديالو بوحدو باش ما يتقلقوش، وباش ندوزو ديك المناسبة على خير. والاهم من هذا وهاد الاعمال وهذا، يعني نعاودوا لهم على الذكرى المسيرة الخضراء ان شاء الله. اللهم يسر. فرجه ممتعة، والى اللقاء الى فيديو اخر باذن الله. تحياتي لكم.